السلام عليكم، مرحبا بكم مشاهدين الطلبات الاوفياء. اليوم وين ما كنا كنتجولوا في مدينة المحمدية، بنواحي مدينة المحمدية، الطاقم ديال الطلبات صدفة كيتلاقى مع الفنان الشعبي يوسف البيضاوي. تحدثنا معاه شوية، لقينا عنده واحد الجديد، قلنا ليه اجي تعاود لينا على الجديد ديالك، خلينا كيتسنانا الفوق، يلا غنطلعوا عنده، يلا نمشيو نشوفوا الجديد ديالو. سي يوسف، سمعنا انه عندك واحد الجديد في نصورو في البادية، حدثنا واحد شوية على الجديد ديالك. صورت واحد الجديد على فيديو كليب اللي سميتو هاني هانيه، صورته في البادية باش نعرف بان السياح المغربي ولا الاجنبي بان البادية راه فيها مناظر جميلة، وخصهم يتعاطاو ثاني شوية للباديه باش يشوفوها. وراه تبارك الله حنا راه في المغرب راه عندنا السدود وهذاك فيديو كليب كيدير هاني هانيه واحد الانسانة كتعيش في البادية، وشافت واحد السيد اجنبي من المدينة جات تبعاتو وخلات هذاك السيد البدوي ومشات للمدينة، وفي الاخر داك اللي في المدينة خاد منها اش بغا وسمح فيها، والبدوي تبع مشى للمدينة باش يخدم، والحمد لله خدم ودار لاباس ولا عند واحد المستوى عالي، وغيحتم الامر غادي تجي تشرب عنده هي واحد القهوة في القهوة ديالو. نعم. وما يكونش عندها الامكانيات باش تخلص، وغادي يسمح ليها باش تمشي من الخلاص. شكون اللي شارك معك في التمثيل ديال هذا الفيديو كليب؟ شارك معايا في التمثيل الاخت فاطمة الزهراء والاخت الهام. نعم. وكان طاقم تقريبا مكون من واحد اجنبي اللي هو مصري، كنوجه ليه تحية. الاسم؟ الاسم من اشنو كان حضر معنا واحد السيد عصام الابيض. نعم. هو حضر معنا ال tournage اللي معروف على التعبير تا كنا المنبر كنوجه ليه التحية. نعم. وكنوجه التحية للاخ بريقه اللي هو اللي قام التسجيلات عنده. نعم. الاخ سيمو l'arrangeur. نعم. وكاين ثاني درت واحد العمل اخر اللي هو عبارة عن هاوس زياني. اللي واحد شوية عليه هذاك ال disque كيقول غير سايرين دايرين مزيان، بلاد القايمة خيار منه، هو غادي يقدر ينسيك فيه، هذا هو المضمون ديالو. اذا الكلمات كتعبر على نفسها. نخليو الفيديو ونخليو الدورة تكمل عند المشاهد بلا ما نوصفو اكثر. سي يوسف، ما كنشوفوكش بزاف في المغرب، علاش؟ واحد مازال ما طاحش الفرصة باش نغني في المغرب، كنغني غير في اوروبا. المغرب كنجي غير باش نسجل عن طريقه، وراه هذا السبب اللي جيت هذه المرة هو باش نسجل واحد الالبوم اللي هو شعبي 100%. خدت واحد الاغنية اللي معروفة من هذا المنبر، كنوجه تحية لمولاها مايور اللي هي واي واي كان عندي فرادة الاستاذة، وراه درت كاسكول شعبي ودرت اغاني جديدة اللي الكاتب ديالها هو السي احمد، كنوجه ليه تحية، وديال جوج اغاني جداد، وكاين اقتباسات قديمة، والله يوفق ان شاء الله. سي يوسف، ما بقيناش بك، كنتمناوك تكون ضيف ديال دار بريط في الحلقات ديال البرامج ديال الفنية مستقبلا ان شاء الله. اخر كلمة للجمهور ديالك؟ كنوجه تحية للجمهور ديالي، كنقول لهم ال fans ديالي تسناو الجديد، وكنتسنى ال critique ديالكم، كان عجبكم العمل قولوا عجبكم، ما عجبكمش critiquez، حتى من ال critique ديالكم باش نقدر نحسن العمل ديالي ونكون ظن الاعجاب ديالكم. وشكرا للجميع، وشكرا لكذا la presse استضافتني اليوم اللي هاد الصوفه اللي انا جيت غير بات واحد la terrasse كنشرب قهوة حتى كنتفاجئ بانه جاو عندي. كنوجه لهم تحية كبيرة، وان شاء الله يوفقكم في المسار ديالهم. merci beaucoup سي يوسف، شكرا.